بينا أن له عروضة صحيحة، والأضرب ثلاثة: إما صحيح، وإما مقطوع، وإما أحز مضمر. والإضمار هو إسكان الثاني المتحرك، يعني متفاعل تصبح متفاعل، ثم حذف الوتد المجموع برمته فتتحول إلى متفى. ثم بينا أن النوع الثاني له عروضة حذاء متفى، ولها ضربان: الضرب الأول أحذ أو أحذ مضمر. ثم تكلمنا عن مجزوء الكامل متفاعل 4 مرات، ومجزوء الكامل العروضة صحيحة، والضرب إما مزال دخله التزييل، والتزييل هو عبارة عن زيادة حرف ساكن على ما آخره وتد مجموع، وإما مرفل، والترفيل هو زيادة سبب خفيف على ما آخره وتد مجموع، وإما الضرب صحيح وإما مقطوع. وأتينا بالشواهد على ذلك. ثم تكلمنا عن بحر الرجز: مستفعل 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 مستفعل. والرجز التام عروضته صحيحة، العروضة صحيحة، وهذا النوع له ضربان: صحيح ومقطوع مستفعل. ثم بينا الرجز المجزوء: مستفعل 4 مرات، وتكلمنا عن الرجز المشطور: مستفعل 3 مرات. ثم عرجنا إلى الرجز المنهوك: مستفعل مستفعل مستفعل، فكأن البيت ينبني من مستفعل مستفعل. كم مرة؟ مرتين. عظيم جدا. وأتينا بأبيات منها قول ورقة ابن نوفل: يا ليتني فيها جزع. ثم نعرض اليوم لبحر الرمل. الرمل سمي بالرمل مأخوذ من الرمل في الحج، ففيه نوع من الإسراع: فاعلات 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 فاعلات. فسمي رمل لماذا؟ لأن فيه نوع من الإسراع كالرمل في الحج. ذكر ذلك الشيخ الدمنهوري رحمه الله تعالى في حاشيته. فكأن أجزاء الرمل فاعلات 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 فاعلات. كم مرة؟ 6 مرات. وأنا أقول ورددوا خلفي: أجزاء الرمل فاعلات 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 فاعلات. نعم. والقائل يقول: الشيخ الحلي يقول: رمل الأبحر رمل الأبحر ترويه الثقات، فاعلات فاعلات فاعلات. الشيخ صفي الدين الحلي نظم الأبحر، وذكر ذلك الشيخ الهاشمي في كتابه ميزان الذهب. فالشيخ صفي الدين الحلي نظم الأبحر كلها: رمل الأبحر ترويه الثقات، فاعلات فاعلات فاعلات. بسم الله الرحمن الرحيم. اتفضل يا شيخ. البحر
سنحضره إن شاء الله. حاضر. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. قال المصنف رحمه الله سبحانه وتعالى ونفعنا الله بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. تحدث عن بحر الرمل. نعم. فقال: وتقوم أبيات هذا البحر على سببين خفيفين بينهما وتد مجموع. يبقى يتكون هذا البحر من سببين خفيفين. نعم. ولعلي قلت لكم السبب الخفيف هو عبارة عن متحرك فساكن. فمتحركين. لا، متحركين بسبب ايه؟ ثقيل. نعم. لكن حركة متحرك فساكن. ولعلي قلت لكم الأسباب والأوتاد والفواصل كلها جمعت في لم أرى على ظهر جبل سمكة. فلم سبب خفيف متحرك فساكن، أرى سبب ثقيل، على وتد مجموع. وتد أو وتد، ظهري وتد مفروق، جبل فاصلة صغرى، سمكة فاصلة كبرى. فهنا الرمل هكذا يتكون من سببين، نعم، خفيفين بينهما وتد مجموع. نعم. نعم. وبوزن فاعلات. نعم. وقد يكرر 6 مرات فيكون تاما، أو 4 مرات فيكون مجزوما. فكأني أفهم من هذا أن الرمل يكون تام ويكون مجزوء. نعم. فإن تكون من 6 تفعيلات، فاعلات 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 فاعلات، فهو الرمل التام. وإن تكون من فاعلات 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 فاعلات، فهو الرمل المجزوء. ولا ننسى أن العروضة في الرمل المجزوء تكون متى؟ يعني مثلا أنا أقول أبيات مثلا: إن في القرآن آية ذكرها للقلب طب. إن في القرآن آية، أين العروضة؟ بالضبط. ذكرها للقلب طب، أين الضرب؟ بالضبط. يا محمد يا حبيبي، يا محمد كن طبيبي، وأجرني من لهيبي، إن أوزاري ثقال. يا محمد يا حبيبي، يا محمد كن طبيبي، وأجرني من لهيبي، إن أوزاري ثقال. مفهوم هذا؟ ويقول: المعالي حيرتني، والمعاني أدهشتني، المباني حيرتني، حيرت فكري وبال. كلنا يوم القصاص، يوم يؤخذ بالنواصي، ساعيا لي في خلاصي، كلنا يا خير آل. عليه الصلاة والسلام. تفضل يا أستاذ. أولا تحدث عن تام الرمل فقال: نعم. قال عمر بن أبي ربيعة: نعم. ليت هندا أنجزتنا ما تعب. نعم. وشفت أنفسنا مما نجب. واستبدت مرة واحدة، إنما العاجز من لا يستبد. نعم. فقطع فقال: ليت هندا فاعلات، أنجزتنا فاعلات، ما تعد فاعلة. أيوة. وهي العروضة، حذف منها تن. أيوة. وهو السبب الخفيف. السبب الخفيف، وهذا يسمى حذفا. يبقى إذن النوع الأول التام من الرمل، العروضة دائما محذوفة. العروضة إيه؟ محذوفة. والحذف كما بينا قبل هذا حذف السبب الخفيف. فاعلات، أين السبب الخفيف؟ نحذف تن فاعلة. نعم. وحذفه يسمى حذفا. نعم. فالعروضة هنا محذوفة. جميل. نعم.
وقطع الشطر الثانية. نعم. وشفت أن فاعلات فسنا من فاعلات من وشفت أن فسنا ما نجد ما نجد ما نجد وشفت أن فسنا ما نجد. نعم نعم. وهو الضرب محذوف أيضا، وعلى هذا الوجه يعني الخلاصة يكفي هذا، الخلاصة العروضة في النوع الأول محذوفة والضرب محذوف. فاعلات 6 مرات، العروضة محذوفة حذف معها السبب الخفيف فأصبحت فاعلا، والضرب كذلك محذوف. هذا هو النوع الأول من أنواع الرمل. فهمتم النوع الأول؟ نعم يا مولانا. هذا هو النوع الأول من أنواع الرمل. نعم. ولما نقطعها نقول ليت هندا أي مرة أخرى ليت هندا، ليت هندا أنجزتنا ما نعد صح. وشفت أنفسنا ما نجد. ليت هندا أيوه أنجزتنا ما نعد. وشفت أنفسنا ما نجد واستبدت مرة مرة واحدة. نعم. إنما العاجز من لا يستبد. نعم. هذا هو النوع الأول من أنواع الرمل. نعم. فتذكروه، هو بحر سهل، وهذا البحر استعمله الشعراء كثيرا فهم يستريحون لموسيقى. نعم. النوع الثاني تفضل. النوع الثاني قال مهيار الديلمي: نعم. يا لواة الدين عن ميسرة. نعم. والبخيلات وما كنا لآما. نعم. حملوا ريح الصبا نشركم قبل أن حملوا ريح الصبا نشركم. نعم. قبل أن تحمل شيحا وثماما. نقطع تفضل. وابعثوا لي في الكرى طيفكم. أيوة. إن أذنتم لجفوني أن تنام. الله، شعر جميل. نعم تفضل. يا لواة فاعلات دين عن مي دين عمي دي على بعضها. فاعلات أيوة. سرة فاعلة وهي العروضة. نعم. حذف منها الثاني الساكن ويسمى خبنا. فاعلة. نعم. إلا أنه لا يلزم. نعم. ولذا لا تسمى مخبونة، وحذف منها كذلك السبب الخفيف وهو المسمى حذفا فهي محذوفة. يعني يبين شيئا أن هذا النوع من الرمل كذلك العروضة محذوفة. نعم. دخلها الحذف لكن دخلها الخبن، بدل فاعلات فاعلا. نعم. والخبن حذف الحرف الثاني الساكن. نعم. لكن الخبن لا يؤثر فتسمى العروضة محذوفة فقط. هذا هو النوع الثاني من أنواع الرمل. العروضة أيضا محذوفة مخبونة ولكن الخبن لا يؤثر. نعم. والبخيلة فاعلات. نعم. وما كن فاعلات نلئاما فاعلات. نعم. وهو الضرب صحيح على الرغم مما لحقه من الخبن على حذف الثاني الساكن فهو غير لازم. يعني الخلاصة النوع الثاني من أنواع الرمل العروضة محذوفة. نعم. والضرب صحيح. نعم. أخذنا كم نوع من أنواع الرمل التام؟ نوعان. أخذنا نوعين. النوع الأول العروضة محذوفة ومعنى الحذف حذف السبب الخفيف. نعم. والضرب محذوف كذلك. النوع الثاني العروضة محذوفة وإن كانت مخبونة فهذا لا يؤثر، والضرب صحيح وإن دخله الخبن. نعم. الثالث. النوع الثالث قال ابن حمدوس: أيوة. كل حسن كامل في خلقها ليتها تنجو من العين بعابا. نعم. فالقوام الغصن والردف النقى. نعم. والأقاح الشعر والطل الرضابة. فالقوام الغصن مرة والردف النقى. أيوة.
والأقاح الشعر نعم. الشعر. والطل الرضاب. نعم. كل حسن فاعلات كامل في فاعلات خلقها. أيوة، خلقها فاعلة، وهو نعم. العروض محذوفة كما هو بين. نعم. ليتها تن. أيوة. فاعلات جو من العين. نعم. جو من العين فاعلات نبعابا. أيوة. فاعلات. نعم. نبعاد. يبقى في آخر سكون. نبعاد. نعم. فاعلات. وهو الضرب. أيوة. أصله نعم. فاعلات حذف ساكن السبب الأخير الله. وسكن ما قبله، وهذا يسمى عندهم قصرا. أرجو تفهموا هذه العبارة، يعني كأن الضرب دخله القصر، لكن ما القصر؟ القصر حذف ساكن السبب الخفيف وإسكان ما قبله. حذفه يعني كأن القصر يشبه شيء من العلل. أي علة؟ الله يفتح عليك. القطع حذف ساكن الوتد المجموع وإسكان ما قبله، يسمى قطع. وأما القصر فهو حذف ساكن السبب الخفيف وإسكان ما قبله. فاعلات تتحول إلى فاعلات. نعم. فاعلات تتحول إلى فاعلات. نعم. وكأني أفهم من هذا أن القصر يختص بأي بحر؟ ببحر الرمل فقط. ويدخل ربما يدخل بحور أخرى، لكن الأبحر السابقة القصر لا يدخل الوافر ولا يدخل الهزج ولا يدخل الكامل ولا يدخل الرجز. نعم. وعلى فإنه غير لازم. نعم. والنتيجة نعم. أن عروض الرمل التام نعم محذوفة دائمة. نعم. وأن الضرب معها محذوف أو صحيح أو مقصود. هذه هي الخلاصة. النتيجة عروضة الرمل التام محذوفة دائما، نحذف السبب الخفيف. وأما الضرب فيدور حول الحذف والصحة والقصر، فتنبهوا إلى هذا. بعد ذلك ننتقل إلى الرمل المجزوء. وأحب أن أنبه مرة أخرى، سمي بالرمل مأخوذ من الرمل في أثناء السعي بين الصفا والمروة، فالرمل فيه نوع من الإسراع، ولذلك أنت حينما تقطع تجد يعني اللسان ينطلق سريعا. هذا هو الرمل. نعم. بعد أن تحدث عن التام الرمل تحدث ثانيا عن مجزوء الرمل، فقال شوقي نعم. تلك والله قضية أصبح الراعي رعية. تلك والله قضية أصبح الراعي رعية. نعم. حكم الحب على قيصر والحب بلية. الله. نعم. صار كالشعب وساوى همج الأسكندرية. الله. نقطع البيت الأول ونفهم. قال تلك والله فاعلات، هي قضية فاعلات. هذه هي العروضة. التقطيع مرة أخرى. تلك والله فاعلات، هي قضية فاعلات. نعم. هذه هي العروضة. نعم. صحيحة كما ترى. نعم. برغم الخبن. نعم. هي قضية. نعم. فاعلات. نعم. لا تكن فاعلات. نعم. يعني كأن العروضة دخلها الخبن. نعم. لكن هل الخبن يؤثر ولا لا يؤثر؟ الخبن لا يؤثر. الخبن وهو حذف لأنها جاءت كاملة. الله يفتح عليك. تلك والله ينكسر. تلك والله ينكسر البيت، لكن تلك والله هي قضية. لا والخبن لا يضر. الخبن هذا ليس عيب. لعلي قلت لكم فيما مضى أن الزحاف
يختص بثواني الأسباب مطلقا، وعلى هذا فالزحاف قد يوجد وقد لا يوجد. وبينت لكم أن الزحاف المفرد كام؟ 8: الخبن، الإضمار. الخبن هو حذف الثاني الساكن، الإضمار هو تسكين الثاني المتحرك، الوقص هو حذف الثاني، الوقص حذف الثاني المتحرك، الطي حذف الرابع الساكن. أرجو تحفظوا هذا، حذف الرابع الساكن. الطي حذف الرابع الساكن. مثلا مستفعل متعل. صح. القبض حذف الخامس، القبض حذف الخامس الساكن. مفاعل تحذف الياء. العقل حذف الخامس المتحرك. العصب إسكان الخامس المتحرك، عصب. مفاعلة تكون مفاعلة. الكف حذف السابع الساكن. مفاعيل تصبح مفاعيل. مفهوم هذا؟ هذا بالنسبة للزحاف المفرد. ثم بعد ذلك قال الزحاف المزدوج 4: الطي مع الخبن خبل، الطي مع الخبن خبل. فمثلا مستفعل اجعلها مخبونة أولا، عظيم، تحذف السين، ثم أدخل عليها الطي، يبقى مع بعض، يبقى مستفعل اجعلها مخبونة مطوية تكون عظيم جدا. هذا يسمى خبل، هذا يسمى خبل. وبينت لكم أن الكف مع الإضمار، الكف مع الإضمار يسمى خزل، والكف مع الخبن مرة أخرى. الطي مع الإضمار، الطي مع الإضمار يسمى خزل، الطي مع الإضمار يسمى خزل. والكف مع الخبن يسمى شكل، يسمى شكل. والكف مع العصب يسمى نقص. فتنبهوا إلى هذه الأمور. تفضل. النوع الأول من مجزوء الرمل يقول شوقي: تلك والله هي قضية أصبح الراعي رعية. والتقطيع هكذا: تلك والله هي قضية، العروضة صحيحة دخلها الخبن. اتفضل. أصبح الراعي رعية، عي رعية. نعم. حكم الحب على قي، حكم الحب على قي صر والحب بليا. عظيم جدا. نعم. قال وعلى لا، ننتقل إلى النوع الآخر. صحيح كما ترى. نعم. يبقى إذن العروضة في المجزوء هنا جاءت صحيحة والضرب صحيح مع وجود الخبن. نعم. والضرب صحيح. النوع الثاني وقال الزهاوي: نعم. لا تخافي لا تراعي. نعم. يا فتاة العرب، يا فتاة العرب. نعم. لا تخافي لا تراعي يا فتاة العرب. نعم. أنا أفديك بنفسي وبأمي وأبي. نعم. لا تخافي فاعلات، لا تراعي فاعلات، وهي العروضة صحيحة. نعم. يا فتاة فاعلات. نعم. عربي فاعلة. نعم. وهو الضرب فيه خبن بحذف الساكن فاعلة. أيوة. وهو غير لازم، وفيه حذف السبب الخفيف الثاني، وقد عرفت أنه يسمى حذفا. هذا هو النوع الثاني من أنواع المجزوء. فكأن العروضة في الرمل في المجزوء النوع الثاني العروضة صحيحة والضرب محذوف. نعم. حذف السبب الخفيف مع وجود الخبن، والخبن لا يؤثر. نعم. قال ومثل هذا نادر جدا. هذا النوع نادر عند الشعراء. هذا النوع لم يعثر عليه إلا نادرا. نعم. كون العروضة صحيحة والضرب محذوف
في مجزوء الرمل، في مجزوء الرمل. نعم. قال ومثل هذا الوزن نادر جدا، نعم. وقد ذكره العروضيون ولكن شواهده لم تسعفهم. نعم. وأشيع منه ما عروضه محذوفة كضربه. نعم. النوع الثالث قال أبو نواس: أيوة. غرد الديك الصدوح فاسقني طاب الصبوح، نعم. واسقني حتى تراني جسدا ما فيه روح. الله الله. طبعا أنتم تعلمون أن أبا نواس، نعم، النطق السليم أبو نواس، نعم، وهو الحسن ابن هانئ، وهو شاعر رائع وله شعر جميل. نعم. فيقول، اتفضل بيت مرة أخرى. غرد الديك الصدوح. نعم. فاسقني طاب الصبوح. طاب الصبوح. طاب الصبوح. نعم. واسقني حتى تراني جسدا ما فيه روح. يا الله. طبعا يتكلم عن الخمريات. انتوا عارفين الشعراء كانوا مغرمين بالخمر مع أن الإسلام حرم هذا، ولذلك القائل يقول: دع المساجد للعباد تسكنها واذهب بنا نحو خمار ليسقينا. ما قال ربك ويل للأولى سكروا، بل قال ربك ويل للمصلين. والشعراء يتبعهم الغاوون. نعم. قطع البيت فقال: غردت دي فاعلات. نعم. ديك الصبوح. غردت دي كالصبوح. كالصبوح. نعم. فاعلات. كالصبوح. وهو العروض بس صحيح. أنا أرى إن العروضة ساكنة نعم يا جماعة. غردت ديك الصبوح أو الصدوح، ولا إيه؟ مش ساكنة؟ تمام. مرة أخرى: غردت دي كالصدوح. فاعلات. أيوة. فاعلات. نعم. وهي العروضة صحيحة رغم ما فيها من القصر. لا، من القصر. القصر عبارة عن حذف ما المراد بالقصر؟ ما قبله. الله يبارك. حذف، أرجو تحفظوا هذا. نعم. القصر هو حذف، نعم، ساكن السبب الخفيف وتسكين ما قبله، كما قلت أنت، بعكس أو يقابل من؟ يقابل القطع، إلا أن القطع في الأوتاد والقصر في الأسباب. نعم. تفضل. قال وهي العروضة صحيحة رغم ما فيها من القصر. العروضة صحيحة بالرغم ما فيها من القصر. نعم. نعم. وهو حذف ساكن السبب وتسكين ما قبله. نعم. فإنما ذلك مما قضى به التصريح. ما معنى التصريع؟ هذه كلمة جديدة. نعم. التصريع مهمة هذه الكلمة. التصريع اكتبوها: الحاق العروضة بالضرب في الوزن. التصريع الحاق العروضة بالضرب في الوزن من أجل القافية، كما قال: قفا نبكي من ذكرى حبيب وعرفان، وربع خلت آياته منذ أزمان. فهذا يسمى عندهم بالتصريع. فما التصريع؟ الحاق العروضة بالضرب في الوزن. مفهوم هذا؟ فهنا جعل العروضة أدخل عليها القصر من أجل التصريع، لكن لا يلزم في كل بيت. نعم. الشطر الثاني. نعم. قطعه فقال: فاسقني طا فاعلات بالصبوح. نعم. بالصبوح فاعلات. وهو الضرب حذف ساكن سببه الخفيف وسكن ما قبله. نعم. وهذا هو القصر المعروف. كأني أفهم من هذا أن المجزوء النوع الأول العروضة صحيحة والضرب صحيح. نعم. النوع الثاني العروضة صحيحة بالرغم من القصر والضرب مقصور. تنبهوا إلى هذا. نعم. قال والنتيجة بعد ذلك. نعم. أن مجزوء الرمل عروضه صحيحة. نعم. وضربه تتعاوره الصحة والحذف والقصر أيضا. عظيم. كأن مجزوء الرمل
مجزوء الرمل فاعلات 4 مرات، العروضة صحيحة بالرغم من التصريع. وأما الضرب فيدور بين الصحة وبين القصر وبين الحذف. الصحة والحذف والقصر. عظيم. هذا ما يتعلق ببحر الرمل، وهو بحر كثير في الشعر العربي. وبهذا انتهينا من بحر الرمل. أقول قولي هذا